انا عندي دكتور ذكي انكرويابل. دوك نحن حوسكنا وفمشو من ساكن اني ثايت كمل الصون ولاش نورمالمون كاين الصون. شحال يفرح نبولو شكل الصون اني ثايت ميلا الصون اني ثايت. دوك نقول شو تخدم لك ويكي نقص الصوص وكي فوالا. اني ثايت كمل الصون ولاش بازي تنعرف الصون باسكو زعما شو كوعنا ساكي الصويا كي واقيلا. بون هذا عندي غند هذاك نمشيو منين عاشور نيورا هذاك هذا باس نبارطاجي قبل شطوح الزول طول ويل نوح. عميروش طفي دي ساني كاساكي عميروش ني غاك اني كيخضا نخضو ياس هاي تبغض دي ترويض عميروش الكرز طري بيان ياك عميروش اني كيخضا نخضو ياس كنت ساعات شبوف مقرا خيني غافوي مزال اني كيخضا نخضو ياس اني كيخضا نخضو ياس زين ولا مزور تسيطر مبقاك دينا هما كتش افوي مزال انا اني كيخضا اخضو ياس. نعم داسي كديري لايف لاس ديك ديك انا عندي كل جروب ني الجيريان كابيل الناس كابيتشو هكا سكانت النار. grave والله grave معليش كنقال ربي تموت تالفتي وني سيزمرن imagine toi فكا تدي ونو سيزمر راه ماشي ديكا. ايوا heureusement كنقال كني تموت ربي تالفتي وني سيزمرن فصل tous les côtés زمان مرة يعني والله عليه هو وين كان يعني أثنى وني درنو عميروش سيدا وين درنو عميروش جيهانون وين الحوايج ما وانتي درنو غنروحو تيركل نروحو تيكون نزرع لا كارنو تيربح نا وانت تخسر ما كنا كديكول لنا يربح تقول خويا تشلق في لي كروبا بصح صح ولاش. L'Algérie d'aujourd'hui. Groupe algérien de France. Les Kabyles de France. نوويض نوويض ميدو كذا كي هاتيك ورق الغاب كي هاتواك نون يدن الكارت كاميون يا كولن les Algériens du Canada. Voilà. ودي ساعتي la chanson معتوب سوار اتسالين انو فنوي بارطاجيت سنيني كان يعمروش ساكي اكن داكشي دي زوارن ماشي ديك كاين رقاس العالية داكشي دي زوارن ماشي ديك وين بارطاجيت فاما دوارت على كار جو سوي لا كاين ديجا دوريجين ديال الكراس باسكو تهضر جونتيمون وتهضر سوينيهان سي زيدان خاصة كنا نقدو الفقرة ونوجايرا بالك تندس في قشي طروح تروحو ندير ليرور اطاس الحوايج كلان ادسي لا شونسون كي معتوب نوارز امي دغرو ماشي الخدمة خدمة سمعتوب خاطي جوست كان نساعد لا شونسون كي تلها. أنا بارطاجي شي حالي. ولا تروح على تيك توك، ما يمكن يسود على تيك توك، بس ندور عندها روحن. أضرحك ودي نازل في اللون، نازل في اللون، نازل في اللون. عند مثلا ديال 4 تغمر ندونيس. السلام عليكم أينما كنتم وأينما وجدتم. الساكن ساعة live شتو استعرفت bon dialecte algérien bien sûr، ماشي استعرفت الفصحى باش تفهم nous les Algériens bien sûr. نسعى شطوح استعرفت algérien، نسعى شطوح س arrête votre mensonge عميروش وريك ساعة دينار déjà. كم كدوي ال live sinon partager، فقاك partager sinon كشكاع على poubelle. OK شطوح استعرفت algérien، شطوح القبايليت bien sûr. واما ذا ما تمغار وين تعرف algérien يعني اللهجة الجزائرية، يعني ادني ليس اكو ادن فهمت شوف غاديني live اكي parce que ادن commencer شطوح c'est dialecte algérien، يعني ادن commencer نبدا بين قوسين. عميروش chanteur عيطوا لي البارح قال لك ودي عميروش كذا كذا، رحت شفت ما لحقتش وين كان هضر عليا، معليش ما يهمش. من بعد مع الاخر شفت واش قال، وصلنا نرميك la poubelle واحترب يا ارهابي. على بالي بعد شفت عميروش واش قال، يعني لحقت في تيك توك تنحى ال live، وشنو في الفيسبوك يبقى كي بدا ال live في تيك توك، في تيك توك بدا في الفيسبوك اللي حقت غير شوية مازال يومنا هذا. صح عميروش حبيبي y a pas de problème، درنا combat مع بعض يعني médiatique، يعني درنا حرب اعلامية مده 3 سنوات. الحقواس جا واحد النهار وين لازم هو كل واحد يتبع طريقه، هذا ماهوش مشكل تاعي ولا مشكل تاعو، هكذا ماهوش مشكل تاعي. هو قال عليا حبيبي، انا ثاني حبيبي pas de problème، mais لحقنا نتفرقوا، روح الله يسهل عليك، انا نروح الله يسهل عليا، دير واش تحب وانا ندير واش نحب. نهار كانوا يسبوا يعني سبان كلمة برك والبزاق ما برك، اي واحد بزقك او واحد سبك سما تقدر تلقى لها الحل. انا كنت نسمع لهم ارهاب، مازال نقول عليهم ارهاب، وسميت عليهم ارهاب مانيش نادم، مازال نسميهم ارهاب. وعلاش؟ عندي les preuves، les menaces de mort كانوا يحطوا لي وين نسكن، يصوروا لي الدار وين نبدل دار، chaque 24 ساعة نبدل الدار يصورون وين رانا وين راك. هادو ارهاب، هذا اكثر من الجيه. انا عندي بصح ما سيتيتش اسماوات، سيتيت بعض الاسماوات، سيتيت بعض الاسماوات يعيطوا لهم الارهاب، يعني جبت اسماوات تاعهم ارهاب ومازال نقول لهم ارهاب الى يوم الدين. يا هترى هدرت على رزقي بوزيدي makiste adhérent بكوارتو، makiste بكوارتو، هدرت عليه سبيتو قلت عليه ارهابي jamais، هدرت على حيا سعودي jamais، اتاكاني اتاكيتو شت بلاصتو ولا شديت بلاصتي parce que ناس مليح. عمر تبت غلط مع الياس رحماني وبوعكواز vendu كادياس، عاودوا يحبوا يوليو لهذيك vendu كادياس مع واحد اخر، ماشي مع فلان ولا مع فلان، non soi-disant algérianiste فلان live يدافع على الوطنية، اسمع ما عندوش donc ما عندكش الوطنية تجي ديها من الفيسبوك. يعني واحد الشخص ما جبتش اسمه mais راح نعريه من بعد، راح نعريه S12 تاعو راهي عندي محطوطة وب des preuves. كان يمشي مع زيطوط حبيبان مسكين الله غالب toute façon، يعني كما يقول بقبالي هذا مغفون الراي، يعني فقير تاع الفقراء الأدمغة، يعني نحسبوهم من هذوك الجهة. كان يمشي les instances internationales مع زيطوط مراد هنا وفلان وفلان هشام عبود و و و وروح les instances internationales باش يشكي على l'armée algérienne. وبعد دوكا جا الفيسبوك يشري الوطنيه، ولكن عندك الصح الوطنيه، من الوطنيه ما تشراش، ما تمدش وما تشراش. الوطنيه تكون عندك هنا، ولا جيت راجل الوطنيه تكون هنا. وزيد تهدر كمان نعريك قسما عظما، قسما عظما، غير كي راني ساكت راني نجيب عليك كلش. زيد كلمه نعريك، وزيد انا نفيك من الفيسبوك. كاين تاني شي ناس يهضروا باسم جنرالات، يعني عندهم place يعني في ال pouvoir algérien vraiment. جيب البوزكزا باش ما نروحوش جورجورا يقولك هذا ينتمي عنه عنصري تاع الماك تاع يعني indépendantiste كيما يسميهم، ينتمي جهوي، ماهيش جهوي. نقولوا ما تقولش جبال جورجورا، بوزكزا ايسيكوسي ولا مونشيريس ولا ايسيكوسي. voilà هذه هضره. دوك نولي قبل نعاود نولي لعميروش ومن بعد نطلع عميروش. جبنا combat مع بعض، انا واحد ما سبني، ملي كيسبوني سبوني على جال عميروش وما ندمتش، ومازال يزيدو يسبوه نعاود ندور، يزيدو يسبوه نعاود ندور. parce que علاه كي كان يسبو في عميروش يهدو فيه كان قدامي، انا اللي كان قدامي ما كانش بعيد عليا، ولا سمعت من عند الناس ولا قالها لي بفمو، سمعت هدو حتى باش يقتلوه برصاص، سمعت. ما عندي garde-corps تاع فرحات من هنا en plus. c'est pour ça كي نقول لك فرحات ما تعرفش به الى يوم الدين، الى يوم الدين. انا سمعت بودني في ال message. bon معليش، راح الوقت، جيك الوقت جبنا combat مع بعض، قعدوا مع بعض، كلينا الملح مع بعض وقعدنا مع بعض. هو خدا الطريق تاعو، لحقنا لوين؟ قول لي واحد علاش ما سينيتش la pétition؟ c'est pas obligé نسنيها، كوليتو كثر من ما كنتو c'est obligé تسني la pétition، sinon نطيح عليك، طيح عليا على جال la pétition، طيح عليا. c'est pas obligé نسنيك la pétition، مانيش ما رانيش ضد، ما رانيش ضد la pétition، وما رانيش ماشي obligé نسنيك la pétition. هذه باش نقولها لكم، ماشي obligé. من قبايلي نبقى قبايلي الى يوم الدين، حتى واحد ما يجي يغير لي واش عندي هنا واش عندي هنا، واحد ما يقدر يغير لي. دوك هذه soi-disant نفوتوها تاع عميروش خلصت. هو اختار الطريق تاعو وانا اخترت الطريق تاعي، ما سبني ما نسبو. حب يروح معاهم في ال clan باش يضربوني، راني هنا y a pas problème. حب تخصهم الفرصه باش غير خص غير عميروش باش يضربني، باش يضرب، باش يخصهم غير عميروش في ال groupe باش يهاجموا عليا باش يطيحوني. نقول لكم راكم غالطين، parce que قلت لكم عندي رصاص ما يخلصليش على 100 سنه. في 3 سنين رجعت tout le monde، رجعت de côté. بقى تزيدوا عميروش واش راح يزيد؟ ما عندهم يزيد. قلت لكم راني واجد لكم ما يخلصش السلاح الى يوم الدين. وعليكم السلام. ما يخلصليش الى يوم الدين، اي واحد يخرج نعطيه يدخل. دوك يستغلوا في la page تاع كريم عدادي. دوك نوليو كريم عدادي تاني كيما عميروش كيف كيف، عندهم هدف يسال عليهم، يهضروا soi-disant contre الماك. دار live كريم، كنت نطلع مع كريم ونهضروا et tout، كاين ناس جينيتهم مليح. كنت جايح في هذاك deux jours هذوك، كنت انا شويه جايح. الناس استغلوا الفرصه. قلت انا دوك نزبلها مع كريم، نشوف رد الفعل تاع الاخرين، parce que على بالي بلي كريم عنده نيه اي واحد يستغلو. دوك نقول هذيك عنده نيه، اي واحد قادر يستغل كريم. OK، parce que كريم كيفتح débat، ماشي débat، ما نسموش هذاك débat، يطلع واحد يشد له la page ساعه، يطلع واحد بعد كاين تما واش يلعب، يلعب ال rôle تاع واحد يعرف يهدر، زعما زعما شغل مش عارف شنو et cetera et cetera. هو ما على بالوش باللي كريم، ما على بالوش باللي جاي يدي الناس ويهرب باش يوليو يتبعوه. لازم فاش واش يدير؟ لازم يضرب عاشور. هو كريم صح عنده نية، عيطوا لي كريم هو يطاكي في كريم، او كريم يطاكي فيا، خليه يطاكي يوم بعد. كريم ne comprend pas l'arabe. دوك نعاود بقباليه، ما تخافش، دوك نعاود بقباليه نفهم tout le monde، parce que ماهيش عنصري. انا ماهيش من الجماعة اللي يقول لك ما نعرفش العربيه، كسير بلعباس ما يعرفش العربية يروح المروك يهضر بالعربيه. الاخر واحد يقول لك ما يعرفش العربية ومن بعد يجيبوه يقول ديرهم discours ايها الشعب الجزائري يهضر. انا ماهيش منافق، انا نعرف، انا ماهيش منافق، انا ماهيش فرحات مهني، ما رانيش اكسب بلعباس. voilà يستغلوا la page تاع كريم زولا نايم، استغلوا la page تاع كريم، حيطوا لي عميروشا واش به عميروشا ويهضر عليك، او خليه يهضر يوم بعد. لازم واحد نحن نعس عميروشا، خليه يدير live après نشوف بعقلي. تعيطني انت في الليل في التليفون، طلب ثلاثة تليفونات في ثلاثة يصونيو، كلمة وأطاكيك، خليه يطاكي اليوم بعد. دخلت شفت من حقه يطاكي، من حقه ينتقد، ما سب ما طيح، المهم يحزن. وشو اتهامات خطيرة. واش كان يهضر كريم؟ كان يهضروا زيطوط، كان يهضروا امير ديزاد، كان يهضروا حدوش زلال، كان يهضروا فرحات مهني، كان يهضروا انوار مالك. c'est très dangereux، اخطر كلام ماشي كريم اللي كان يقولوا، رماوه. parce que كي درت ال geste هذاك باش كريم ما يطلعنيش، نشوف اللي كان يطلع واش راح يصرى après. ديك كي كنت نطلع مع كريم اللي هربوا كاع عاودوا ولاو عند كريم. كنت نشوف البارح في les commentaires، كنت نشوف اخمج الناس كاع اللي كانوا حبوا يديروا حرب بين كريم وعميروش وانا وفلان وفلان وفلان، عاودوا ولاو بالاغلبيه. كريم ما نقولوش غبي، ما نقولوش غبي، نقول النية. يطلع واحد ما يوريش وجهه يبدا يسب، شكون يتحمل المسؤولية غدوه؟ انا معليش نطلع واحد ما يشوفش، ما نشوفوهش، ما يحبش يشوفوه الناس، mais تطلع معايا ندير لك capture d'écran.